السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شلونكم شباب، بنات، شو اخباركم؟ طبعا مثل ما جاي تشوفون، راح اسوي لكم فيديو عن تجارب علي شاكر اللي على اساس صدق. اول تجربة هي النفاخ. يقول قشر البرتقال اذا سويت له هيك للنفاخ راح على الاساس راح يطق. خلينا نشوف على التجربة الاولى ونرجع. طبعا مثل ما جاي تشوفون، شنو جبنا؟ قشر مال برتقال. مثل ما هاي قشر مال برتقال. اول شغلة ننفخ، اول نفاخة، نقول بسم الله. يعني قد لا تطق. خماطتهن هاي من اخوان، خماطتهن ذني. طبعا اول شغلة راح نسوي قدم عزيزي المصور، شوف ايش راح نسوي اول شيء. شنو ها؟ اعطينا ها شاليش. شباب، كل شي ما جاي يصير. طريقة نقدر نقول، شباب، شنو هاي؟ ماكو شباب، ما جاي يطق. وعلى اساس هيجي، وين؟ شوفوا ولا يمه. طبعا اول تجربة فشلت مثل ما جاي تشوفون. نروح للتجربة اللي بعدها، اللي هي نخلي بهاي مي، نشغل الجداحة، نرجع لكم. بالتجربة الثانية، يا اما تطق علي يا اما ما تطق علي وتنجح التجربة. فشو نسوي؟ هذا المي مثل ما قاعد تشوفون، ما مبين عندكم اعتقد، او مبين عندكم. هذا المي، تسمعون جاي. شو نسوي؟ ناخذ الجداحة، هيا باع بيها غاز هالقيت، نسويها، نشوفها شنو هاي. اي، سوي هيجي. لا صيد، لا صيد شباب، لا صيد، لا صيد. التجربة فشلت للأسف. التجربة الثالثة والأخيرة على النفاخة. نعم، طبعا ايش راح نسوي؟ جبنا موبايل، هاي بقناه، جبنا موبايل، نوخر الكفر. ما يتوخر الكفر، ننفخ النفاخة. شو نسوي؟ نجيب هذا هنا. لا، شلون هي؟ هيك شباب، تعالوا. لا، مو هيك. شنو هاي؟ شباب، ايش على ما اعتقد شباب، هاي هنا، عوف شباب، عوفوني عوفوني. طبعا الشباب، مثل ما شفتوا، لاصت علينا، لاصت. هسه دمرنا ماي، جبنا الخاوي خلينا هنا، دمرنا ماي، هاي دمر ماي. هسه اخوي يقتلني. اهو سنة شنو؟ مثل ما جاي تشوفون، كل شي صار وياني، يعني كل هذا التعب والتنقعت مي وما ادري شنو. نفاخات ذنب بوقتهن راح انقتل وما راح تخلوا لي like، ما يصير ترى. okay شباب، وصلنا لنهاية الفيديو. اتمنى يا رب عجبكم. اذا عجبكم الفيديو خلونا like واشتركوا بالقناة بدربكم حتى تنضمون لعائلتنا اللطيفة الجميلة. كافي. خلوا like، وصلونا هذه السلسلة 1000 like، راح نكمل السلسلة مال تجارب علي شاكر في فيديو. وتحياتنا لكم، وخلونا like وثيمان الله.